تحدد بنفسها ما عساها أن تقوم به من أجل تقديم الدعم لنا. السيد الرئيس، هناك سؤال حول ما إذا كانت فرنسا وحيدة في هذا الصراع، تقول أنها في الخطوط الأمامية، هناك دعم على الأقل لفظي من الناحية الدولية، هل على المستوى الأوروبي ألا تشعرون بغياب يؤسف له لتعبئة كما قال أحد وزرائكم وتوضيحهم فيما قلتموه سابقا إذا وجدنا إرهابيين أنه يجب تدميرهم، ماذا الذي تعنيه بذلك؟ إذا تعرضنا لهجوم فنحن سندافع عن أنفسنا، وإذا كنا نود أن توفير الدعم للجيش المالي من أجل وقف العدوان فنحن طرف إذن مستهدف. إذن هؤلاء الإرهابيون يودون إرهابنا وبالتالي عليهم أن يضعوا أسلحتهم ويغادروا البلد، والكثير منهم موجودون الآن خارج مالي. من ناحية أخرى إذا كان بمقدورنا أن نأخذ منهم سجناء فبمقدورنا ذلك، ومالي الآن عندها بعض السجناء منهم. فيما يتعلق بالموضوع الأوروبي، كافة الأوروبيين كلهم عبروا عن دعمهم، وحتى من خلال المساعدة المادية. لنا أذكر كافة الدول التي قدمت عروضا واقتراحات، ورئيس الوزراء البريطاني عبر عن دعمه من خلال تقديم طائرات نقل وطائرات إسناد. آخرون سيتبعونه لاحقا بما فيها الدول التي ليست دولا قوية في أوروبا مثل الدنمارك، ودول أخرى تقدم اقتراحات مثل بلجيكا، أي أنها تقترح مساعدات بأشكال وأنواع مختلفة. على المستوى السياسي كافة الدول تعبر عن التضامن، ولكنها أيضا هي على قناعة بأننا اتخذنا القرار الصائب، وأن فرنسا لديها مسؤولية خاصة، لأنها لديها مصالح في مالي، فليست لدينا مصالح هناك، وإنما لأن لدينا المقدرة على التدخل، ولذلك أننا دولة قوية وأن لدينا آلية للدفاع، وأنه عندما يتم تفويضنا من طرف المجتمع الدولي وأن يدعونا بلد صديق وأن نحظى بدعم الدول الإفريقية، وأنه وقتها بمقدورنا أن نتحمل مسؤوليتنا. وإذا لم نكن قد اتخذنا مسؤوليتنا، ولو أننا لم نتخذ هذا المسؤولية صباح الجمعة وقررت القيام بهذا التدخل، ما عساه يكون مستقبل مالي حاليا باعتبار ما نعرفه من تسليح الإرهابيين وعدد السيارات المتاحة لديهم، وباعتبار نيتهم الرامية إلى إيجاد موقف حتى في باماكو وربما في دول إفريقية أخرى. إذن كافة الدول اعترفت بأن فرنسا تحلت وتبنت مسؤوليتها. حاليا نحن لا ننوي البقاء، فنحن اتخذنا قرارا في إطار قرار مجلس الأمن من أجل أن نسعى إلى تأسيس قوة إفريقية، وكافة أوروبا يجب أن تقدم دعمها لهذه القوة، وكذلك إفريقيا الغربية، وأيضا موريتانيا وتشاد التي ليست من المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا. وما إن تكون هذه القوة الإفريقية قادرة على أن تقوم بالمهمة الموكلة على عاتقها، فوقتها سنقوم بإسنادها ودعمها. جيريمي بروسار، ما الذي ستقوله لنا بشأن الرهائن باعتبار التهديد الذي يواجه حياتهم؟ ما يتعلق بمستقبل الرهائن اسمحوا لي أن لا أقول أي شيء، ليس ذلك لأنني لا أفكر فيهم، فأنا أفكر فيهم في كل لحظة تمر، لكنني أعتبر، وينطبق ذلك حتى على تحريرهم، أعتبر بأن التدخل كان هو الحل الوحيد، وأننا سنبذل كافة قصارى جهدنا ليتمكنوا من أن يحرروا. أولئك الذين اعتقلوهم واختطفوهم يجب أن يفكروا، فلا يزال هناك الوقت لإعادتهم إلى عائلاتهم.
أن تتحدثوا. ربما يكون السؤال قبل الأخير. أنا من صحيفة في أبو ظبي، فقط أود أن أطرح سؤالا على عجالة بشأن قضية التعاون بين فرنسا والإمارات بشأن القضية الاقتصادية، وأتساءل ما هو التقدم بشأن المحادثات التي أجريتموها معهم اليوم بشأن اتفاق بخصوص بعض الطائرات الدفاعية، وكذلك دخولكم إلى قطاع النفط هنا في أبو ظبي. لقد تحدثنا عن كافة الموضوعات ومع رئيس الاتحاد الشيخ خليفة، وتحدثوا مع رئيس الوزراء وولي العهد. تحدثنا بكافة القضايا بما فيها قضايا الدفاع والقضايا الاقتصادية وكذلك قضايا الاستثمار، وكذلك مع الشيخ محمد، وكان الوزراء حاضرون معنا. أجرينا لقاء مع رؤساء الشرائك الفرنسية والإماراتية، وبالتالي لم نستثني أي مجال ولا أي موضوع، لكن الشركات هي التي ستوقع على العقود. يمكننا أن نوفر الدعم والإرشادات والتوضيحات، وذلك ما قمنا به، وأن نبين ما هو على المحك، وأن نجد أدوات جديدة مثل هذا الصندوق الذي يمكننا أن نؤسس له بين فرنسا والإمارات من أجل خلق الاستثمارات المبدعة. لكن الشركات نفسها يجب أن تبحث مع بعضها البعض شكل ونمط الشراكة التي ستربطها. السيدة هنا لأنها تود أن تطرح سؤالا منذ فترة. السيد الرئيس، الأمر يتعلق بإيران. هل تتقاسمون القلق والمخاوف الموجودة في المنطقة بشأن ممارسات الإيرانية في هذه المنطقة؟ ومجلس التعاون الخليجي انتقد في السابق الممارسات الإيرانية في المنطقة. عدا الملف الإيراني، هل تعتقدون بأن إيران تمثل تهديدا للمنطقة وبالأخص في علاقتهم مع سوريا؟ قلقنا هو يتعلق أساسا بالملف النووي، ونحن لن نضع كافة القضايا ونتعامل معها دون تمييز، فالانتشار النووي يمثل خطرا كبيرا ليس فقط لهذه المنطقة وإنما بالعالم بأسره. وفيما يتعلق بإيران، فهذه الدعوة التي نطلقها والتي نطلقها مجددا من أجل أن يعودوا إلى المحادثات. أما فيما يتعلق بالملف السوري، فصحيح أن إيران تدعم بشار الأسد. هل هو دعم سيحظى بمستقبل؟ لا أعتقد أنه سيكون له مستقبل. إذن إيران مطالبة بأن تفكر بما الذي يعنيه سقوط نظام بشار الأسد. السيد الرئيس، من فرنسا انفو، تحدثتم عن شراكة اقتصادية مع الإمارات العربية المتحدة. هناك موضوع تم التحدث عنه اليوم في أبو ظبي، وهو المتعلق بالطائرات رافال. ليليزيه تقول بأنه كان موجودا في المحادثات. كيف جرت المحادثات بهذا الخصوص؟ ما الذي تقصده بالإليزيه؟ هذه هي مجرد عبارة استخدمتها. هل في نهاية المطاف تمكنا من بيع هذه الطائرات إلى الإمارات؟ نحن نعتقد بأنها طائرات جيدة. لا أقول بأن التجربة أوضحت ذلك، لكن فعلا التجربة أوضحت ذلك في ليبيا وحتى في الأرض المالية. نحن نعتقد بأن هذه الطائرات تمثل تكنولوجيا فريدة من نوعها، وقد قلنا ذلك لأصدقائنا في الإمارات وهم لا ينفون ذلك ولا يعارضونه. في نهاية المطاف الأمر يتعلق بالسعر، لكن ليس رئيس الجمهورية الفرنسية هو الذي يحدد أسعار الطائرات. إذن الأمر يعتمد على منطق المحادثات والتشاور. لذلك فقد طلبت من وزير الدفاع أن يعود إلى الإمارات، وقام بذلك
من أجل أن يتم التطرق لكافة القضايا السياسية، القضايا العسكرية والمادية. لكن كما تعلمون الإمارات بذلوا أشياء كثيرة من أجل أن يشتروا المعدات الفرنسية، والقاعدة الموجودة هنا منذ 2009 هي طرف في ذلك، لأنه هناك عمليات مشتركة يقوم بها الطرفين الفرنسي والإماراتي. إذا نحن لا نطرح شروط، لكن صحيح كوننا لدينا حضور هنا فنحن نسعى إلى بيع مواد ومعدات تتناسب مع العلاقات بين بلدينا. السيد الرئيس، هل حدثتنا بمزيد من التفاصيل عن طبيعة هذا الصندوق المشترك؟ هل سيكون تشاركا بين صندوق الودائع وصندوق السيادة لأبوظبي؟ هل ستسمحون لرأس مال الإماراتي يدخل إلى القضايا الحكومية الفرنسية؟ أولا، فيما يتعلق بالصندوق، هذه هي الفكرة التي حددناها اليوم وهي نقطة مهمة، والآليات لهذا الصندوق سيتم تحديدها. كما قلت هناك أمثلة سابقة لهذا الصندوق بين مثلا فرنسا والصين، ومؤخرا بين فرنسا وقطر، لكن يمكننا أن نجد آليات أخرى. ما يهمنا ليس فقط هو أن نجمع رأس المال وأن نحصل عليه، وإنما أن نحدد مجالات تتمكن فيها فرنسا والإمارات من أن يكون لديهم اهتمام استراتيجي مشترك في مجال الاستثمار. وقد تحدثنا عن بعض هذه المجالات، مثلا فيما يتعلق بالطاقة المتجددة والنجاعة الطاقية ومدن المستقبل. إذا كل ما يمكن أن نقوم به معا ومع بلداننا فرادى، وحتى فيما يتعلق ببعض مناطق العالم يمكننا أن نقوم بهذه الأعمال من خلال هذا الصندوق. وقد تحدثت إلى المدير العام لصندوق الودائع أن حدثت إليه أن يأتي إلى الإمارات ليصيغ هذه العملية مع الطرف الإماراتي. فيما يتعلق بالطاقة النووية المدنية، نحن عدنا إلى هذا الموضوع في خلال النقاشات بالتأكيد. لا يمكن أن نقول بأن التنظيم الفرنسي كان رائعا جدا، وهذا ما أكدته في محادثاتنا مع ولي العهد. الكوريون كانوا أكثر قوة وإقداما فيما يتعلق بهذا الملف، وعلينا أن نستخلص الدروس من ذلك، أي أنه لم يعد ممكنا في المستقبل فيما يتعلق بالأخص بقضايا مهمة مثل الطاقة النووية المدنية أن نتراخى فيها. إذا نحن وقد بدأنا في ذلك في تمكين الشركات من أن تفوز بالعقود. مشاهدينا، كان هذا جانبا من المؤتمر الصحفي Mais dès lors qu'il y aura une force africaine dans les prochains jours ou les prochaines semaines, que cette force africaine sera encadrée, soutenue par la communauté internationale et par l'Europe, la France n'a pas vocation à rester au Mali. Nous avons en revanche un objectif, à travers les buts que j'ai présentés, c'est de faire en sorte que lorsque nous partirons, lorsque nous cesserons notre intervention, il y ait une sécurité au Mali, des autorités légitimes, un processus électoral et qu'il n'y ait plus de terroristes qui menacent l'intégrité du Mali. Et ce sont les Africains qui vont y contribuer
Et la France aura été l'élément déclenchant, l'élément décisif, mais pas l'élément permanent. Bonsoir, Monsieur le Président, Éric Lacmont du Parisien. Une question personnelle, si vous me le permettez. Il y a un an, on disait de vous que vous étiez incapable de trancher, incapable de décider. Vous étiez un capitaine de pédalo, incapable d'affronter la tempête. Un an plus tard, on vous dépeint en chef de guerre. On dit de vous qu'aujourd'hui, vous n'avez pas la main qui tremble. Est-ce que vous avez l'impression que cette épreuve vous change? Est-ce que vous avez l'impression que cette épreuve change un peu votre façon de gouverner? Je vais vous faire une confidence, je suis exactement le même. Il y a un an, j'étais candidat, aujourd'hui, je suis président. Ça, c'est un changement de responsabilité et de situation. Et donc, face à une épreuve, j'ai fait en sorte que la France puisse être là où elle devait être. Et je ne me suis pas posé d'autres questions. Ni par rapport au moment, ni par rapport à l'opinion, ni par rapport à la circonstance intérieure. La seule question à laquelle j'ai répondu, c'est qu'est-ce que devait faire la France dans cet instant? Et je pense qu'elle a été fidèle à son histoire, à ses traditions, à ses principes, et surtout respectueux de la légalité internationale et utile à la paix. Monsieur le Président, Philippe Morand, TF1, que répondez-vous justement à ceux qui disent que... هناك البعض يقول بأن فرنسا في نهاية المطاف ستبقى حارس إفريقيا. لا الأفارقة هم من سيدافعون وسيحمون أنفسهم. لقد قدمت خطابا وألقيت خطابا في دكار وقلت بأن الأفارقة هم من يجب أن يحموا أنفسهم، لكن فرنسا صديقة لإفريقيا وفرنسا لا يمكنها أن تتدخل إلا إذا طلب منها ذلك، وستتدخل باسم المجتمع الدولي وحسب قرار مجلس الأمن. ولا يمكنها أن تتدخل إلا في لحظة استثنائية وفي فترة استثنائية وبوقت محدد، وذلك ما سنفعله. كما تعلمون ليست هناك أي مصلحة في فرنسا فيما لعدا حماية رعايانا. إذن الأمر لا يتعلق بأي سياسة تعود إلى زمن آخر أو الدفاع عن نظام، أي نظام. هل ندافع عن شركات تكون لها مواقف؟ أي شركات؟ نحن لا ندافع إلا عن قضية وهي قضية وحدة تراب المالية، وليس لدينا إلا خصم وهو الإرهاب، والذي لا يهدد مالي لوحدها وإنما غرب إفريقيا وبالتأكيد يهدد أوروبا. سؤال آخر طرح علي بشأن المخاطر. إذن هذا هو الخطير، أي أن يتواجد الإرهاب في بلد ما وأن يتمكن من الحصول على أسلحة مهمة.